مساء الخير ان شاء الله تكونوا بخير. On se retrouve اليوم pour une recette à un cheesecake fraises et cerises juste. Pour le cheesecake تاعنا راح نبداو بلانسير. هنايا dans une petite casserole راح نحط لي فريز ديالي اللي راهم مقطعين en petits cubes. نزيد معاهم لي cerises اللي نحينا لهم العظم et une quantité de sucre. La quantité de sucre تولي على حساب est-ce que les fruits تاعكم حلوين ولا لا. idéalement هنا تخلوهم 2 heures باش يطلقوا لو جو، سينو اذا كيما انا ما عندكمش الوقت راح نحطهم ديريكتومون فوق النار حتى يطيبوا. pour la suite هنا عندي راح ندير une masse تاع لا جيلاتين. دونك عندي 3 غرام دو جيلاتين اون بودر، راح نزيد لهم 6 غرام تاع الماء، نخلطوهم بيان وندوهم ولا نحطوهم دو كوتي حتى يبردوا لنا بيان وتولينا اون ماس كيما راكم تشوفوا. اللي استعملت غير لا موتي تاعها في لا كومبوتي تاع لي فريز اي لو سيريز باسكو مانيش حابها تجيني بزاف جيليفيي. وكيما راكم تشوفوا راح ندير اون كونتيتي في لو سيركل اي اون كونتيتي في لي زانسير تاع لي دومي سفير. هنايا درت ان سيركل شويه صغير بارابور لو سيركل اللي راح ندير فيه لو تشيز كيك. نخلوهم في الفريغو ولا في الكونجيلاتور دو بريفيرونس. pour la base تاع لو تشيز كيك راح ندير une dacquoise. دونك عندي 3 blancs d'œufs، راح نزيد لهم 60 غرام دو سكر نطلعهم 3 fois. هي اون جينيرال في لي تشيز كيك نديرو ان صابلي ريكومبوزي هذاك اللي نرحي البسكوي نرحيوه اكسترا. جو بريفير ندير اون داكوز. اون فوا طلعوا لنا لي بلون دو بيان هكذا كيما راكم تشوفوا اوناج، راح نزيدو لهم 70 غرام تاع السكر، 30 غرام تاع لا فارين et 40 غرام تاع اللوز مرحي خشين. تقدروا تزيدوا لهم ثاني دو سكر غلاس. انا جو كو ما عنده حتى فايده هنايا لو سكر غلاس، دونك جو بريفير نستغنى عنه. on mélange bien هكذايا من التحت للفوق. نسيو ما نكسروش لي بلون تاعنا اللي طلعناهم بيان. Voilà, une fois que le mélange جانس bien, نجيبو une plaque فيها papier cuisson et on étale l'appareil adéquat تاعنا. وندخلوها للفور à 160 degrés pendant واحد 20 minutes bien sûr نعسوها. une fois que طيب لنا كيما راكم تشوفوا نجيب لو ديسك لو سيركل بلوتو اللي ندير به لو تشيز كيك تاعي ونقطع et le reste ندير به 3 petits disques لي دومي سفير. هنايا pour la crème cheese cake عندي 200 غرام دو كريم ليكيد طلعتها بالباتور، عندي 200 غرام دو fromage fondu et un carré تاع الفرomage régime plus 4 cuillères تاع سكر غلاس. هنا نخلط لي دو فروماج تاعي مع لو سكر غلاس، راهم شويه باردين مي ما تخافوش. اون فوا كو نخلطهم بيان راح يولوا ليكيد، يعني يسخنوا بلوتو ويولوا ليكيد. نزيد لو سكر غلاس اي فوالا. اون فوا كو تخلطوا بيان راح نزيد لهم قلت لكم 200 غرام تاع كريم ليكيد طلعتها بالباتور. تقدروا تزيدوا لوطخ موتي تاع لا ماس جيلاتين نديروها جوست في الميكرو اوند دوب وتخلطوها مع لو ميلونج تاعكم. انا جو في با لو فير باسكو مانيش حابو يكون تري فيرم، دونك انا حاب يكون ليجيرمون موسو. اي فوالا هنايا حكمت لو ديسك تاع لا داكواس تاعي حطيته في لو سيركل. جو في با امبيبي دونك ندير اون بارتي تاع لا كريم او فروماج لا تشيز كريم تاعنا. on étale bien avec une spatule coudée. نحطو لانسير تاعنا اللي جمد بيان اي نزيدو اون بارتي تاع لا كريم تشيز كيك باش نغلقو بها هكذا. اون ليطال بيان من الفوق اي نديوه لو فريغو مينيموم 3 سوايع. انا راح نخليه اون نوي اونتيير باش هكا نضمن باللي يحكم لي.
Et pour le reste, راح ندير كما قلت لكم قبل des demi-sphères. Donc de la même manière, pardon, نحط في le fond une partie تاع la crème. ندير je l'étale bien, j'essaye de faire un petit trou في الوسط باش نحط les inserts تاعي. فوالا ونعاود نغلق بيان بلا كريم اي من بعد نحط لو ديسك تاع لا داكواز ونديهم كيف كيف لو فريغو مينيموم 3 اور. اذا كنتو فريمون مزروبين تقدروا تحطوهم شويه في الكونجيلاتور، ça va accélérer la prise au froid تاعهم. Voilà, après une nuit, هنا راح نديموليه بالعقل. Et je vais le décorer comme tu veux avec des fraises, des cerises, شوية لوز, quelques fleurs. هنايا vous laissez libre choix à votre imagination, donc la création تاعكم. أنا راح ندير une sorte de couronne si on peut dire. هكذايا نحط les fraises, les cerises, شوية لوز. Les petites fleurs تاعي. Les fleurs هنايا c'est beaucoup plus pour apporter de la couleur. Et نختم avec شوية تاع la feuille d'or إذا عندكم ça serait idéal. Et voilà, هكذا نكونوا كملنا لا غوسيت تاع نهار اليوم. جيسبر كو عجبتكم اك فوز الي ليسيي ولا سيتوها. ماذا بيا تخلوا لي رايكم في ان كومونتير، ما تنساوش ديروا جيم اي تبارطاجيو لا الفيديو اذا عجبتكم بيان سور. ما تنساوش تابونيو وتاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم دائما جديد. انا ما بقى لي غير نقول لكم صحه رمضانكم، صحه فطوركم وصحه صيامكم. نتلاقاو تري بيانتو افيك اون نوفيل غوسيت.